بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے۔ آپ ہمارے پیج پر مختلف سلسلے ملاحظہ کرتے ہیں۔ ہمارے مدرسہ جامعۃ الرضا غوثیہ مہریہ، باٹا روڈ، چنالی، کلر سیدہ، راولپنڈی، پاکستان کے ایک طالب علم محمد حسن رضا صاحب، جو کہ قرآن پاک حفظ کر رہے ہیں اور انتہائی کم عمر ہے ان کی، آف کیمرہ یہ قاری صاحب کو اور مجھے روزانہ کی بنیاد پر کافی مقدار میں سب کی منزل بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ سناتے ہیں، بڑی محنت کرتے ہیں۔ تو خیال آیا کہ اگر اس کو ریکارڈ کر لیا جائے، کیمرے لگا لیے جائیں، تاکہ سننے دیکھنے والے گھروں میں بچے وہ اس کو سن کر رغبت حاصل کریں اور ان کی توجہ اس طرف ہو کہ عمر کوئی بھی ہو، اگر قرآن کو وقت دیا جائے، کوشش کی جائے، ڈسپلن، استقامت کے ساتھ بچے کو آگے بڑھایا جائے، تو یقیناً ہر بچے کے اندر صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ تو اس سلسلے میں روزانہ چونکہ زیادہ تو نہیں، قرآن پاک کا چوتھائی حصہ یعنی ایک پاؤ آپ کو اس پیج پر سننے کو ملے گا، اور حسن رضا صاحب کا اپنا فیس بک اور یوٹیوب چینل، اس پر بھی یہ قرآن پاک روزانہ کی بنیاد پر اپلوڈ کیا جائے گا۔ تو یہ ضرور اپنے بچوں کو دکھائیں، خود بھی سنیں، اپنے بچوں کو بھی دکھائیں، تاکہ بچوں کی اس طرف رغبت ہو اور ہمارا معاشرہ قرآن کے نور سے منور ہو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ گزارش بھی کرنا چاہتا ہوں، چونکہ انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، بسیار کوشش کے بعد بھی غلطی کی گنجائش باقی رہتی ہے۔ تو اس سلسلے میں آپ جتنے بھی اہل علم، قراء حضرات، پڑھے لکھے لوگ اور شعبہ حفظ کے اساتذہ اور اس فن کے ماہرین، حفظ کروانے والے، اس لحاظ سے بھی گزارش ہے کہ جو مشورہ دینا چاہیں وہ کمنٹ میں جا کے باقاعدہ لکھ سکتے ہیں، تاکہ ہم اپنے سلسلے کو اور حفظ کے اس انداز کو اور دیگر بہت ساری چیزوں کو مزید اچھا کر سکیں، درست کر سکیں۔ اللہ تبارک و تعالی کل جہاں کے بچوں سمیت محمد حسن رضا صاحب کو بھی اور سب مدرسوں سمیت اس مدرسہ کو بھی اور اس مدرسہ کے بچوں کو بھی کامیاب فرمائے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ بہت شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ سورة البقرة مدنية۔ بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم فأولئك
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا نؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم فيمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق على الموت الله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا ظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله يدعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولا تفعلوا فاتقوا النار التي يقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي
أمسكنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل يفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليك ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا ونجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم छोड़ दिए ना 2-3 दफे छोड़ दिए बीच से قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه فأزلهما عنها فأخرجهما مما فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم وقلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فما تبع هداي ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون ولا
تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فارهبون وإياي فارهبون فآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين وإنها لكبيرة إلا नहीं है लकबीरतुन है ताकि ऊपर दो पेश है وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون آمنت بالله صدق الله العظيم